بنتشرف بها. شهر 5 يوم 1 الأربعاء، تخريج دورة المدفعية والقوات الخاصة والقناصين قوات الدعم السريع المملكة العربية السعودية. خلق البشر من طين، سبب الحرب ابليس والكيزان المربحين. سوداننا تاني ما عايزين فيه ولا غني ولا مسكين، كهرباء وماء تعم الاعالي. أقول لا. نعدد ان احنا أقول لا، نحن ما بنكمل، انتوا بتقولوا كملتوا لكن نحن ما بنكمل والله. ميتين ميتين ومن عدونا ما نازلين. تخريج القوات الخاصة والطبية بدت مع الحركات ودورة الطيارين فيها صدمات عن البلد. ودورة المدفعية. في الميدان واللعبة بالوساخ. ارموا قدام اخوان البنات، ارموا لي قدام اخوان البنات، وغطوا الحدود في كل ولاية وفي كل محطة. الرسالة لك يا مصطفى الامور البيت متحشر. حرب الدائم انت فيها ما تنتصر. نحطها معاك نصر وان شاء الله نحصل مصر. طبعا يا حميد الحكومة دون سياسة الخرطوم يسرنا. وحميد عندك قوات هنا لو ما لقى سلاح بتقتل العدو الحكومة. بقول يا شيخ الجاهزية صار عين وخاف الكلب والشين وماسك فيه السميرة الجبر الناصر الطوبة وارد تشرفونا ويا عزاي عزل فيها الملك وهنجزك الكرسي. بقول يا نياري الكردفاني ألا مدلع لا أناري ديما بيت الليل بعزه والبفوت الحق بجزه عن عباد ما بفتوا كيف فزت الكردفاني. يا ريال الكردفاني الكردين عيش النفاير وجرانين مرت الحفاير وديمة عبار بالنفاير وديمة عبار بالنفاير جاهزية فيها حس جاهزية. بقول أقول ده، أقول ده نحن ما بنكمل والله يا أبو ده بليل كوشين. يا برهان. قسم بالله يا أبو ده نحن ممكن نجوكم في بور السودان عديل يا قططة. جاهزية والنصر لأبطال الدعم السريع. والكلمة السرات بتعمل الحل والمرحاجة. جنجة والعطانة ما بنجا. شهر 5 يوم 1 تخريج قوات الدعم السريع. أقول ده شد حيلكم.